السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ناشين تكنيك انجينيوري. كنا في الفيديو اللي قبل من هذا كنا هضرنا على لي اسامبلاج ديال الصوداج. كنا دوينا على الفيت ويل والبات ويل. كنا دوينا على الفيت البات ويل فيت ويل ستاندار. هذا قال الستاندار ديال اي دبليو اس امريكان ويلدنج سوسيتي. فيت ويل هذاك البات ويل هو شي حاجه بوابو بحال هكا، عندك واحد اسامبلاج ديال الصوداج بوابو، يا اما كتكون انشون فغان ولا ما كايناش. حنا كنديرو على التفكير دابا. والفيت ويل هي شي حاجه اسامبلاج بحال التي، كتبقى تقريبا بحال هكا تي. عندك اون بلاك هنا اون بلاك ايسي، كتغير واحد لاسيلير هنايا، ولا تكون عندك مونتاج اونغل. فوالا المونتاج اونغل بحال هكا. كتكون عندك واحد السولور هنا واحد السولور هنا. بات ويل قلنا اللي كتكون فيه 1 جي لي بوزيسيون سولار. كاينه 1 جي 2 جي 3 جي 4 جي. بالنسبه للبليت شي حاجه بليت يعني في لي طونك داكشي شي حاجه بليت ولا هذاك. وبالنسبه 5 جي و 6 جي بالنسبه للبايب هادو بالنسبه للبليت يعني بلات. هادو تيست ديال البلات، وهادو تيست ديال البايب. وتيست ديال البايب غالبا كيكون فيها سي جي يعني سي جي كيكون واحد لاسومبلاج ديال لوتيب ديال بحال هكا. عندك هو هذا، هادي لا سوديريه هادي عندك هنا، هادي لا سوديريه غتغيريزي انسي بور ايسي. عندك 45 دوغري كتغيريزي السودور بحال هكا. لو تيست ديال سي كيقول 6 جي. هذا وقع لوس هنايا سي بور كتسودي منها السودور سي جي يعني فيها بزاف ميتي بوزيسيون. فيها ميتي بوزيسيون كتبقى فيها 1 جي 2 جي 3 جي 4 جي 5 جي 6 جي يعني فيها كلشي. يعني فيها 1 جي يعني كتابروفي لك 5 جي و 4 جي و 3 جي و 6 جي و 1 جي. هادشي بالنسبه للبليت. مثلا عندك فابريكاسيون ديال لي طونك ولا لي باسيس فيسل كتخدم بال 1 جي 2 جي و 3 جي و 4 جي. والتيست كيدوز عاد في 2 جي و 3 جي. 1 جي ما كنديروهاش. 1 جي فين كنديروه الا كنا غنسودو الفراش ديال الباك كيكون واحد كيتسمى المارجينال. هذيك الساعه كندوزو 1 جي وكيمشي بهاد 1 جي ماشي بهاد الطريقه هادي، يعني كدوز البوزيسيون بلا وكيبقى واحد الطريقه اخرى. يعني كتكون عندك هادي غنديرها هنا باغ اكزومبل. عندك هنايا واحد لاسومبلاج فوالا، وعندك واحد الكونفيرجوان هنا كونفيرجوان. دونك انت كتسودي تيست او ميم طون خاصك تماري هاد الطوله مع هاد الطوله مع هاد الكونفيرجوان هنا يعني بحال هكا. وخاصك دوز ميتيرو الراديو تعطينا ملي نديرو الاشعه بالراديو تعطينا بان ما كاينش شي بروبليم هنا. هاد البينيتراس كاين واحد المغياج، كاين واحد الفيزيو ما بين هاد الكونفيرجوان وهاد لي دو بلاك. هادي كدير في الفراش ديال الباك شي حاجه. دونك هادي هي هنا فين كندوزو ديك الساعه كندوزو تيست ديال 1 جي. اما في التيست كنديرو 2 جي 3 جي 4 جي. وما دوزش 4 جي حتى كدوز 2 جي 3 جي. الا كنتي مزيان في 2 جي 3 جي ديك الساعه عندك الحق دوز 4 جي. يعني شي واحد ما شتياش ما كدوزش 4 جي. دونك بلا و 6 جي بالنسبه للناس ديال اليوتيوب اللي غيسودو اليوتيوب عنده تيست في اليوتيوب كيدوز 6 جي. دونك والفيت ويل كاين اف 1 اف 2 2 اف يعطي كاين 1 اف 2 اف 3 اف 4 اف. هاد 1 جي قلنا بلا 2 جي شي حاجه هوريزونتال 3 جي شي حاجه مونطا فيرتيكال كطلع سودر فيرتيكال 4 جي شي حاجه بلافو كتولي من تحت بلافو. و 6 جي توت بوزيسيون. بالنسبه ل 1 اف 2 اف 3 اف 4 اف بالنسبه لشي حاجه اصلا بحال باغ اكزومبل عندك سيبور، عندك الطوله ديال الباك مع الفراش ديالها باتان بليت دونغلي بحال هكا. هادي هاد الطوله هي هادي الفراش هو هذا. دونك هذا كيتسمى فيت ويل. عندك السولور هنا
وعندك السودو هنا عاد باش لي سيبور ديالهم باغ اكزومبل دي كوسيات ديالهم تقريبا ديزي بحال هكايا بحال هكا تا هما داكشي. وعندك السيبور ديال التيوب ديال القادو، السيبور ديال الباب شي حاجه ديك الساعه صحاب داك الناس ديال السيبور كيدوزو غير 1 اف 2 اف 3 اف 4 اف. بالنسبه للناس ديال لي با كيدوزو 1 جي 2 جي 3 جي 4 جي. بالنسبه للناس ديال البايب كيدوزو 6 جي، كيدوزو في 2 بوس تيست 2 بوس وفي 6 بوس. بالنسبه كندوز اول تيست كدوزي في 2 بوس، كتعاود دير الثاني تيست كدوزي في 6 بوس، في 6 بوس. دونك هادو هما لي تيست كندوزو في التيوب. تقريبا كندوزو 3 ديال لي تيست كيكون 2 بوس و 6 بوس وفي 12 بوس، لان 6 بوس كيفاليدي حتى 12 بوس. من ورا 12 بوس خاصني بغيت ندوز نسولي 16 بوس و 14 بوس ندوز واحد الديامتر اخر. دونك هنايا في الطوله كما قلنا كندوزو 2 جي و 3 جي عاد باش ندوزو 4 جي. ولا ما كانش عندنا 2 جي و 3 جي ما نقدروش ندوزو 4 جي. 4 جي بلافو لان شي حاجه كتقول صدور لي صعيب شويه، خاصنا يكون بيان يكون عنده 2 جي و 3 جي مزيانين. والان جي كتقول لك كاينه في حاله وحده اللي كتغنسولي المارجينال الفريج ديال الطول بحال الطول هادي باغ اكزومبل كتكون واحد الطوله كتكون طول باغ اكزومبل هنا كيكون واحد الكوفيرجوان هنا كيكون مسودي من هنايا. هنا ما مسوديش لان ما عندكش باش تسودي. ديك الساعه حتى كتجيك عندك شوفره بحال هكا كتسودي هنايا وخاصها تسود التماريه مع هاد الكوفيرجوان والتماريه مع هاد التماريه مع ملي غيتيو الناس راه كيدوزو واحد كيما بي يوتي ولا شي حاجه بي يوتي ولا بالراديو ولا بالفيلم كتبان بان هادي كاين لا فيديو مكاينش مون فيديو شي حاجه كتكون ما كاينش شي مشكل. ديك الساعه كدوز انجي حتى قليل اللي كيدوزها الناس اللي كيسودو داك كيعطيهم هاد الكوفيرجوان تكون تا صعب من هاد التوجيه تيجي تا صعيب في الصدور ديالو باش كتسول خصك تماري هادي كيعطيو الناس دي صدور قلال كتلقى 4 صدورات ولا 5 اللي كيعطيهم هاد المارجينال في الفورجي وفي المارجينال كيعطيو الصدورات اللي مايو الصدور باش كيدوزو فورجي والمارجينال. و سي جي ثاني راك هذاك ثاني اكسبسيون شي حاجه بوحدها الناس ديال سي جي كيدوز قالوا 45 اون توت بوزيسيون كتسمى سي جي اون توت بوزيسيون. دونك الاف بالنسبه للناس ديال سيبور كيدوزو 1 اف 2 اف 3 اف 4 اف كيدوزو سيبور ديال شومان كاب سيبور ديال البايب بزاف الحوايج. دونك حنا هضرنا على الفيت ويد وهضرنا على البات ويد. الفيت ويد دابا غنديرو لي سامبول ديال الصوداج ديال الفيت ويد. انا درت واحد كيساوي هنايا غنحاول نقراو لي سامبول. كاين عندنا ان بلون باغ اكزومبل ها هو هادي ستين تنا حسودو اونتي يعني فيت ويد هادي فيت ويد يعني كتقول تي صوداج تي. دونك هذا هو في البلون كيعطيك بحال الطريقه هذه كيقول فوالا عندك هذا كيعطيك هاد النومونكلاتير. هذا النومونكلاتير حنا قرينا ديجا ندوزنا في واحد الدرس هو 111. هو واش كنهضرو على السما كنهضرو على 111 شنو هو السما ولا اميمه حنا كنعرفو بالسما لان دابا مابقاش كنخدمو حنا في لي نورم فرونسيس بزاف ولكن كنخدمو على ديما على لي نورم ديال الامريكان اي دبليو اس اللي كنخدمو بها بزاف دابا اكثريه. دابا تمشي دابا لاي بلاصه في الدول العربيه تمشي لقطر شي حاجه باش كيخدموا اسيوي كيخدموا اي دبليو اس وكيخدموا بالسي سويب في كونطو ديال الصوره كيخدموا بالسي سويب ثاني هادي سي سويب اكثريه. كتكون عندك اما السيرتيفيكا ديال الصوداج سي سويب ولا اي دبليو اس اي امريكان ويلدن سوسيتي يعني سي كي انسبيكتيو لي صدور هذاك لي كونطرول صوداج بحال دابا كتقول انسبيكتور صوداج اما كدوز هاد اي دبليو اس ولا كدوز هاد السي سوي ديك الساعه كتولي انسبيكتور كان عندك الحق تكونطرولي الصوداج داكشي. دونك مابقاش كنخدموا بزاف ديال نورم فرونسي جوج لي بلون كنخدموا بهم دابا جوج ديال الخدمه كتخدم نور امريكان اي دبليو اس وكاين عندنا هادي اي تي سي سوي هادي. دونك واش مطولش عليك باش تدخل شي حوايج اللي بعاد تخرج على الدرس. قلنا 111 هو السما هي تشيد مانييل ارك ويلدن كيف تسمع سي 11 هو البوست ديال الالكترون او الكترون بروسيس كيتسمى بحال دابا كنقول بروسيس
بروسيس إلكترود أون أوروبي. فوالا دونك هذا عرفناه. غنخدمو حنا دابا 111. فوالا كوز ديال الباكيت كيما كيقولو بالعربية، باكيت إلكترون أوروبي 111. عطينا هاد A5. A5 اش كتعني A5 هادي؟ A5 هي ليبيسود داك البروفوندو ديال الكوردو السوداج. هذا A5 هو كيعطيك في البوئيما، كيعطيك A5 ولا كيعطيك واحد كيقول واحد اخر كيقول زد، يعني هادي هادي زد. زد اش كتساوي؟ كاين الزد ولا أ كيقول لي بروفوندور، الزد كيعطيك هادي فوالا. الزد اش كيساوي؟ كيساوي أ في جوج مربع 2. اش كتساوي؟ أ كتساوي زد في 0.707 0.707 يعني 0.707. أ هو البروفوندور ديال السوداج. عقلي A5 عاطيك A5 دونك زد تيغيعطيوك لك زد كتساوي شي حاجه بحال هكا. دونك تا ديك الساعه اش كدير حتى السوداج كيدير داك السوداج كيدور كيمشي كيصايب واحد الكباري بحال هكا باغ اكزومبل، كيحسب هنايا شحال ديال الزد. هنا الزد كيطراسي بحال هكا، ملي كيسولي كيدير بحال ان كباري ديال السوداج، كيسولي كيعبر بحال هكا واش هاد غتجيني هنا ولا ما غتجينيش هنا. ديك الساعه كيدي سودي خاص يمشي الباس بدا بهاد السودوره، خاص يبقى غادي بنفس العبار. 7 هنا خاص يبقى غادي 7 ماشي غادي هنا 7 شويه بدا رقق ما تقبلش ليه السودوره، غادي تروفيزا السودوره. دونك قلنا هادي A5 عرفنا هادي هي هاد لونغ اللي هنا عندنا بحال هكا باغيين حنا بحال حيت كاين واحد الصوت كيقول لك اما بحال هكايا باش ما نخسرش هادي كتبقى بحال هكا مزيانه، كتبقى بحال هكايا واحد السوداج بحال كتبقى بحال هكايا ولا كتبقى بحال هكايا. هذا كيتسمى كونكاف، واحد النوع ديال الباس سوداج كونكاف ولا هذا كونفيرس. دونك هاد كونكاف كي يعني الباس ديال السوداج بحال هكا ديز بحال هكا بحال هكا. بغيتي الاخر هادي قلنا انا كونكاف دير بحال هكا سوداج مبومبي، كونفيرس مبومبي، كونكاف دير بحال هكا. هاد بلا كاين واحد اخر واحد بحال هكا يعني سوداج ديال بلا ما مبومبيه ما مايله. هاد جوج يعني جوج باسات، ها الباس الاول ها الباس الكوردو الاول ها الكوردو الثاني. نقدروا نديرو 10 هنايا على حساب الكوردوات اللي باغيين. مثلا باغي 10 كوردوات اش كيدير لك؟ كيقول كيجي عندك يعطيك ساهل ديال بلاك ديال بيسي هادي فوالا شنو حنا من هنايا فوالا. هنا السوداج هادي هو هذا كيقول بغيت 5 الباسات 5 ديال الكود، غادي يقول لك بغيت A5 مثلا 4 بحال هكايا، غادي يدير لك 5 50 100 فوالا. 5 باسات يعني غنجي هنا ندير 5 باسات، 1 2 3 ها باس، غنجي ثاني ها باس كورتو 1 2 3 4 كورتو. هادو هما كتسمى 5 فيهم 50 يعني فيهم 5 سنتيم 50 50 50
50 50 100 يعني ما بين الكوردو والكوردو 100 الكوردو والكوردو 100 يعني ما بين الكوردو والكوردو 100. هادي كدير فاش كدير فواحد الخدمه بحال دوك لي تريمي ولا لي كولور ديال لي كاريون ديال الكاريوس داكشي. كتبقى دابا كتبقى الطوليه هادي فوالا الطوليه هادي كتبقى واحد البلاتينيه جايه هنا هاي فربله جميتو تقريبا من هنا كاين جميتو. غنعطيك واحد ديسان جميتو كتلقى فربله اخرين ديزاين بحال فربله ديزاين بحال وحده ديزاين من هنا وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا. واش هادشي غتولي كونتيني راه غضرب باس هنا باغ اكزومبل مكاينش غتولي كونتيني كونتيني طول كلها غتعوجها كضرب كوردو هنا وكتنقص وكدير ثاني. الا كان عندك في السامو كيقولك ثاني بعض المرات كضرب كوردو هنا كدير كوردو هنا يعني العكس. وهنا كتسودي هنا البنات هاد لي كوان كتسوديهم بحال هكا بربعه شويه بربعه باش هاد الكوان باش مطردكش الطول. هاد الفابله مطردكش يعني كتسودها. والجهه الاخرى كيقولك بحال بغيت انا بحال هادي بحال بغيت هنايا بغيت هنايا يعني لانفيرس عكس ديال لانفيرس بحال هكا كتجي هنايا وعاد كتبدا من هنايا كتبدا من هنايا كتبدا من هنا وكتم غادي. دونك هادشي كلشي كيعطيك في الديسان كيدير لك واحد السامبل ديال الصوره. قلنا 50 هي هاد كوردو هذا اللونغور ديالو 100 هو هاد لونتراكس ما بين الكوردو والكوردو 100 هذا فيه 50 هاكا مثال جوج تقدر تكون حتى 10 كوردونات بحال هذا فيهم 50 وما بين الكوردو كوردو 100 يعني نقص 50 نقص 100 50 نقص 100 50 نقص 100. وعجرنا لتحت لان غتسودي منا وغتسودي منا كلنا من جهه وحده. ما عنديش كاد تحتاني غندير لك غير الجهه هادي ما تسوداش. دونك ملي كيكون عندي جوج جوين غنسودي من هاد البلاصه لبلاصه كنكتب فوق كنكتب تحت غنسودي من جهه وحده كتكتبها في جهه وحده. ولا بغيت كاينه خدمه اخرى باغ اكزومبل اللي قلنا هنا بلاتي عندي بيس هي هادي نشوفها من الفوق دابا كنشوفها من الفوق. هذا شي عمل لوين بغيت نبقى نسطر باش ما نضيعش وقت بزاف. فوالا شنو من هنا هي هادي سودي من جوج شويه تاني. كاين عندي السودو كيفاش ندير عندي سودو هنا عندي هنا السودو يعني درت باسنا ما عنديش واحد حداه عندي واحد من جهه اخرى كيكون نفس السامبول نفس هاد السامبول هذا نفس هاد السامبول هذا السامبول عليه كدير لي بحال هكا باغ كدير لي السامبول كدير ا 5 5 دير باغ اكزومبل شحال ما درتي جوج باغ اكزومبل جوج غنديرو جوج وندير 50 وندير هنا ثاني 50 وندير بحال هكا 100 100 شناهي هي تقريبا درت هنا 50 نقصتها 100 هادي يعني 100 اللي بحال هكا خاويه هي هادي عرفت غنضرب باس الاخرين
ونجي ثاني هنا من نضرب 50 ونقص 100 ونديرها ثاني ونتمغل، يعني 100 خيول. دابا درت هنايا 50 هنا غتكون 100 هنا غتكون 100 50 هي هادي وهنا ثاني 100. دونك هذا معروف با الكوردون فيه 50 وغيكون ما بين هادو هذا 100. هادي كديرها بحال يعني ماشي في البلاصه، كتكون باس هنا كوردون هنا كوردون عكس كوردون بهاد السامبول. دونك هاد السامبول هذا درناه على اساس فات ويل الفيت ويل صدور اونتي صداج اونتي ولا اونغل فيت ويل بالانجلي فيت ويل اف فيما تشوف اف بوين دوبل في عباره فيت ويل. في التيست كيعطوك فيت بحال اف بوين دبليو. دونك الناس اللي كيديروا هاد الصوداج هاد التيست يعني غيصودوها السيبور بحال هكا السيبور. دونك امريكان ويلدن سوسيتي هذا قلنا صوداج سامبول صوداج. عندنا الفيت ويل درنا هو صوداج بحال انا صوباج بحال لونغل بحال هكايا. دونك هذا هو لونغل بحال هكايا. وهاد هاد لاسامبلاج هذا او كيفاش درنا ليه تنا البروسيس كاين 111 يقدر يكون 111 يقدر يكون باغ اكزومبل عندي ربما ناقص هاد البروسيس باقي ما قريناش 135 سومي اوتوماتيك تا هو بوسيبل نسوليو بهاد لي سيبورات. دونك انا عطيتك 111 لان الا قريت البروسيس ديال 111 ميمكنش ندخل داك 135 تنقراو عليه تا هو ونعرفوا شنو هما لي موي باش كيخدم و المسائل ديالو كامل نقراو ان شاء الله حتى هي. دونك انا قريت لكم درت لكم واحد الدرس كنا دوينا على البوزيسيون سولاج اللي كندوينا عليهم هما الاولين هما كاين الباسويت فيت ويل. الباسويت كتكون قلنا من 1 جي حتى 6 جي الفيت ويل من 1 اف حتى 4 اف. وهذه الفيت ويل كتصلح والباسويت كتصلح. باش قلنا اشنو هما التيست اش من بوزيسيون كنسولو قلنا كنسولو 2 جي و 3 جي باش يمكننا نسولو 4 جي. الا ما كناش شي وحده هادو ما قادوش ندوزو لهادو لان هادي 4 جي كتفاليدي كلشي كتفاليدي 3 والدو الان والاتي ما كندوزوهاش الا ملي كنبغيو نسولو المارجينال. وما كاينش اي ماشي صدور قليل اللي كيدوزو المارجينال 3 صدورات 4 لان معناش كل مارجين كيقول لك شي قليل وكيعدوا لي بون صدور فيها في 4 جي والان جي كيعدوا لي بون صدور و 6 جي راه كلشي كيدوزها في سيدي لان تيوب لان غتسودي تيوب. دونك كلشي كيسوديها اللي هو مزيان راه كيدوز الصولاج ما مزيانش ما كيدوز الصولاج. دونك قلنا الباتويت فاش كتخدم الفيتويت فاش كتخدم باتويت شي حاجه بوابو فيتويت هي المونتاج بحال لونغول ولا بحال التي. وهذه كتخدم في لي باك في التيوب. هذه قلنا كتخدم في السيبور في فريش ديال الطولق ديال الباك مع داك الطولق الوقفه ديال الباك مع الفريش حتى قلنا كيفاش. ودرنا واحد اكزومبل ديال واحد السامبل ديال الصوداج اللي شرحنا على جوج واجهات او كيفاش شرحناه. فوالا سامبل عطينا واحد البروسيدي 111 هو السماو ولا الاميمه يعني بروسيس اون الكترود انروبي صودر اون الكترود انروبي. هاد A5 شرحناها A5 هي البروفوندو ديال الباس. دونك البروفوندو كتساوي زد فوا 0.707 ولا كانت عندنا ا كنديرو زد كتساوي ا في جذر هذاك راسين كاري ديال 2 يعني 1 تقريبا كتكون 1.414 معروف هادي. دونك غنحاول نحسو في هاد الفيديو هذا. ممكن نتمنى فاتكم شي حاجه في هاد لي سامبول صوداج. مازال ان شاء الله باقي عندنا المزيد في هادشي لي سامبول صوداج. مازال غنهضروا على البات ويب ولي سامبول صوداج ديالها حتى هي كامل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.